علم بدنيا بآخرة مسكتن الله يكون أصفاتهم كم جنة فر لاي جنة سو بتشون أي جبام وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمر عدد جنة جمعة زمر مال جمعة بتشان تنطلت لها جنة أي جبام يتسلف شلوك لك يال عدد وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمر بجمعانه حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها يجنة بروج كل بكفتالو وقال لهم خزنتها سلام عليكم ابتم سلام لنا انتيبون ابتم أماراتشو زاري لمن بدوني أسراتشو أمارا نبرا نقاقراتشو أمارا نبر زاري دمو فطاب جزاؤكم جزاءاتشو دمو زاري يامارا نو جنة نو يبالالو إن شاء الله جنة دمو كل نقر يعلبت ما لا عين رأت ولا أذن سمعت يولو دكام لجنة نو حتى إذا جاءوا فتحت أبوابها أسوت يا جنة بر لك قوماتشو جنة بر يتكفت زافو مقبو كل نجار ميامر هنا سبحانه وتعالى